طبعا انتوا عارفين ان النهارده اسبوع ندى مبروك، وانا طبعا رايحه لها، فحبيت قبل ما اروح اقوم اعمل غدا. وشوفوا بقى لما سبحان الله الواحد يكون مستعجل، والله العظيم عملت شويه اكل عظمه العظمه. شويه فراخ اللي هي الحمام الكداب يا بنات، وشويه ملوخيه خضره طالعه معايا حوار. ولا بقى البتنجال المخلل ده بعمله تتبيله. لو انتي بقى عروسه او انتي لسه يعني متجوزه كده بس عمرك ما جربتي الطريقه دي، ولا ما عملتوش قبل كده الحمام الكداب وشويه بتنجال بقى على طريقتي وشويه ملوخيه خضراء، بصوا هتاكلي صوابعك وراها. حرفيا هتاكلي صوابعك وراها. بصوا الوصفه دي في القلب. شوية بقى فراخ، ولا هتفك ولا اي حاجة. جبت حوالي 2 كيلو وراك، طلعوا معايا حوالي 8 وراك. مش 2 كيلو، هما 6، حوالي كيلو ونص يعني. كيلو ونص وراك، حجمهم وسط. بس عايزة اقول لكم ان يعني الراجل اللي ماما جابت من عنده الفراخ هو قطعها لها، يعني يعتبر حرفيا مبوظ شوفوا شايل الجلد كله ومبوظ الفراخ. فانا هسكت ما اسكتش، جبت بقى خله السنان وقلت ده كله هيتظبط، وان شاء الله هقفله بالخله. اي مكان مقطوع كده هظبطه. وشوفوا انا بوريه لكم اللي هو مهري، بس انا ظبطته على فكره يا بنات. الوصفه سهله جدا جدا فوق ما تتخيلي، بس اهم حاجه يكون الحد اللي انت هتشتريه منه يظبطها لك كويس وما يبهدلهاش زي ما الراجل عمل كده. بصوا اول حاجه انا قطعتها، يعني هي جايه بقى مخليه، بتتبليها بملح وفلفل اسود وبهارات فراخ، تمام، ورشه قرفه كده بسيطه، وبتسيبيها حوالي ساعه ونص. يعني ملح وفلفل اسود وبهارات فراخ اهو، ورشه من القرفه، وتسيبيها بقى كده تدعكيها. طبعا انا عامله لها فتحات بسيطه كده بالسكينه. هتاكلي شويه فراخ النهارده. طبعا انا بقول فراخ يعني اللي هو الحمام الكداب ده. نزلت في الكبه بثلاث بصلات متوسطين. خلوا بالكم كميه الرز هتكون بسيطه معانا قوي، وهي نفس طريقه الحمام. جبت طاسه على النار، تمام. طبعا الحله اللي هناك دي فيها الميه لازم تغلي جدا جدا، تكون مولعه كده. ليه بقى؟ علشان لما ننزل بالفراخ تقفل فما تطلعش رز. نزلت بمعلقه سمنه بلدي مع شويه زيت، تمام. وننزل اول حاجه بالقوانص، تمام، لان القوانص بتاخد يعني سوا شويه. طبعا انتي ما عندكيش كده قوانص في البيت، تقدري تشتري نص كيلو، تمام. لان احنا بنقطع القوانص كده مكعبات صغيره مع الكبده في شويه بقى الرز في الفراخ كده. يا ربي انا اكلت، عايزه اقول لكم حكايه يا بنات، حكايه. بشوح مع القوانص ايه؟ ورق لورا وفص حبهان، تمام. وبديله كده تشويحه. طبعا نزلت عليه برشه فلفل اسود، تمام، ورشه قرفه. رشه قرفه بسيطه واساسي معانا في الوصفه، اللي بقى هيخلي الفراخ طعم وريحه. وهتدعي لي. اللهم صل على النبي، اسمه ايه؟ جوز الطيب، رشه كده بسيطه. ولا هتشمي بقى ريحه حاجه وحشه، بالعكس انت هتاكلي الرز ده كده مش هتشبعي منه بالطريقه دي. كده بعد ما اللهم صل على، حطيت كمان شويه من بهارات الفراخ، يعني ملح فلفل اسود مع التشويح، ورق لورا وفص حبهان ورشه قرفه وشويه من بهارات الفراخ، تمام. انزلي بقى بالبصلايه اللي احنا ضربناها في الكبه، اللي هما البصلتين متوسطين، تمام. ننزل برشه فلفل اسود تاني ونقلب، ورشه ملح، تمام يا بنات. بصوا الحمام الفراخ بتاخد يعني على قد حجم ايديكي كده، حبه صغيرين. طبعا انا عامله معاكم كميه لان احنا بنحب ناكله مزوداه يعني، وكمان هنحط فوقيه الفراخ، تمام. لو انت بقى مش عايزه تعملي الرز كده بالزياده، تقدري تمسكي شويه بايديكي كده على قد الفرخ. انزلي بمكعبين مرقه، تمام يا سيدي، بقى على شويه الرز دول. انتوا تقدروا يا بنات على فكره تعملوا الوصفه دي كده وتسووا الرز بالمرقه كده، وتبقى غدا اقتصادي. يعني نص كيلو كبد وقوانص وتحطي عليها رز واستوي، بيبقى في منتهى الجمال، في منتهى الجمال. يعني كده لحد كده دي وصفه، تمام. تمام. طبعا بنحط ميه قليله جدا، لان هو زي ما انتوا عارفين الفراخ بتكمل سواها في اللهم صل على النبي في الشوربه، يعني انها تستوي وكده. وهنعمل شويه شوربه يا بنات، طلعت زي العسل زي العسل. ولا بقى هنلف بورق سلوفان ولا ورق زبده، هو بالخله. بصوا جايبه العلبه دي مليانه على اخرها ب 15 جنيه. بصوا انا بلفها معاكم ازاي. قبل ما احشيها بلفها، بتقفليها كده من الجنب ودخلي فيها رز زي البتنجان. شفتي يا بنات؟ لما انت بقى تحطي الرز قبل ما تقفليها هتبقى صعب عليك انك تقفليها، فاهماني؟ لو انت سبتي الجلد كده مفتوح وجيتي تحشيها، بصوا قفلتها ازاي من قدام كانها بتنجان. تقفلي وبعد كده تدخلي بقى رز كانك بتحشي محشي. شفتوا السهوله؟ سهله جدا، والخله سهله جدا انك تتعاملي معاها، انك انت يعني تحطيها بكل سهوله. ولو لقيتي مثلا جلد مقطوع حاجه، بتلميها على بعضها كده وبتقفليها بالخله.
مفيش اي حاجه صعبه. تغيير، بدل ما تجيبي مثلا وراك وما عرفش تحمريها وتعملي جنبها شوربه ومكرونه، نغير يا بنات، نغير. الاكل اصلا بيزهق، نعمل كده حركات كده حلوه، شويه مش تقليديه. بس والله العظيم عسل، هتعجبكم هتعجبكم. اعملوا بس وصفه الرز بالكبد والاول زي ما قلت لكم، عشان دي اهم خطوه. وتبلوا الفراخ من الاول بالتوابل اللي انا قلت لكم عليها، وسيبوها شويه. تمام. طبعا انا مستعجله لان المفروض ان انا اللهم صل على النبي هروح لندى، فقلت لازم نتغدى لانه وقت الطريق يعني مشوار، انتوا فاهمين. بس يا بنات كان عسل، عجبتني قوي قوي، طعمها حلو قوي. تقدري بقى شوفي انتي اسرتك كام نفر، وتجيبي لكل واحد ورك كده وتعمليها بالطريقه دي، جنب شويه ملوخيه وشويه بتنجان زي ما انا عملت. مفيش احلى من كده بصراحه. كانت الغدوه حلوه قوي. والله انا بتفرج على الفيديو عايزه اقول لكم ان انا جعت. يعني في حاجات كده اعملها، يعني دي اللي انا حبيتها قوي. برضو الفراخ المحشيه اللي انا بعملها، الرز بالكبد والقوانص، الفراخ البلدي دي بيبقى طعمها حلو قوي يا بنات. طبعا لو انتي اول مره بتشوفيني ما تنسيش اللايك والاشتراك في القناه، وحطي لي بقى كومنت حلو منك كده وشجعوني يا بنات. بصوا ننزل بقى بشويه بشويه من الرز عشان ما نبهدلهوش، لان الباقي هنرجع نسويه. تمام. بصوا انا كده كنت قفلت كله بالخله، بسيب حته بس من فوق، وبعد كده بروح مقفلاها كمان، وتبقى سهله تقفليها قبل ما تحشيها بالرز. واهم حاجه ان الرز تسيبيه يبرد خالص لحسن الجلد ما يستحملش معاكي ويفرقع. لازم أن الرز يكون بارد جدا. تمام. اقفلي بقى بالخله، ويا سيدي على الجمال والحلاوه. بصوا هنحمره بقى في الاخر كده بشويه سمنه مع معلقتين زيت، ونحط عليها رشه ملح وفلفل اسود. هتعجبكم قوي، هتعجبكم قوي. بصوا انا بقفلها ازاي، انا عايزه اقول لكم يعني مفيش رزايه في الشوربه، هتشوفوا كل حاجه معايا. بصوا شفتوا قفلتها ازاي؟ حمام ده ولا مش حمام؟ حد يعرف؟ محدش يعرف، وانتوا كمان ما تقولوش لحد. بصوا شفتوا قفلتها ازاي؟ بصوا يا بنات. وطبعا المكان اللي انا بحشي فيه ده في الاخر برضو هقفله كده من النص، هحط فيه خله، مش هخلي فيه نفس ان هو يطلع رزايه، مش مدياله فرصه. فاهمين؟ بصوا انا بحشي ازاي، لان انا قفلت الجلد على بعض بالخله قبل ما احشي الرز. سهل يعني. انا بعمل معاكم كام واحده عشان تتعلموا يا بنات. بصوا طبعا انتوا بقى لو كمان عايزين تزودوا بقى الطعم يكون حلو، حطي شويه زبيب. خليه ينزل اللي هو السكر بتاعه في شويه ميه الاول، بعد كده انزلوا بقى بيه مع الرز والكبد والقوانص. بس طبعا انا ما عملتش الحركه دي ليه؟ لان انا عندي اختي الموكوسه ما بتحبش الزبيب بانواعه، ما بتحبوش في اي حاجه، ولا في الكبسه ولا اي حاجه، فانا مضطره بقى. المهم يلا بقى الشوربه اللي احنا هنعمل فيها الفراخ. ورق لورا وحبهان ومستكه وبابا صيني وجزر وبصلايه وطماطمايه، وهنحط دلوقتي مكعبين مرقه. طبعا احنا متعودين ان احنا نشوح الفراخ، بس طبعا مش هينفع نشوح الفراخ دي لان فيها رز. تمام. بس عملت لها شويه شوربه يا بنات حكايه. وحطيت كبيبه صيني، وحطيت فلفل اسود حصى، وكمان هحط رشه فلفل اسود. مش عايزه اقول لكم الشوربه طالعه دسمه حلوه، طعمها ريحتها. بصوا يا بنات حكايه. على فكره كده كانت خدت غلوتين. شفتوا اول ما نزلت الميه يعني نفشت كده، واول ما تنزل الميه مغليه تكون مغليه قوي هتلاقيها قفلت معاكم، فمش هتطلع رز. طبعا بقى ملوخيه. وعرفت من ماما يا بنات، لان هي دايما اللي بتجيب الخضار، ان دايما تقول ان الملوخيه الخشنه هي اللي بتكون مسكره. فانت بقى لو بتشتري الطلبات بنفسك، اهي معلومه كده على الطيار، ان اللي ورقها خشن هي اللي بتكون مسكره. والورق كان بتاعها كبير وحلو. عايزه اقول لكم شويه ملوخيه زي العسل. هي كام حاجه كده زي ما قلت لكم هنعملها في الملوخيه هتخليها طعمها حلو، تظبطي حاجتك. تمام. واهم حاجه يا بنات الشوربه بتاعه الملوخيه، لما تكوني بتعملي مثلا هتعملي شوربه، هتعملي ملوخيه او طبيخ، اهم حاجه لما تيجوا تعملوا تستخدموا الشوربه تصفوها. انا والله العظيم يعني عايزه اقول لكم ان انا يعني شفت عند كام حد ان هو لما مثلا في واحده عامله ملوخيه او عامله بسله، الاقي الجزرايه في قلب الطبيخ، الطماطمايه في قلب الطبيخ. طب ليه كده ليه؟ بصوا كان الفراخ استوت مقفوله زي ما بوريها لكم كده. طلعتها في مصفى ومش هنحمرها لما تكون بردت خالص، وهنحمرها بالخله، وبعد ما نحمرها يبقى نشيل منها الخله. تمام. تمام. نيجي بقى نعمل الخلطه بتاعه البتنجان. طماطم، قرنين فلفل سبايسي، فصين توم 2 بس عشان الحر،
ونحط ليمونه، ليمونه ونص، ومعلقتين خل وكمون وكزبره وبابريكا وملح. كمون وكزبره وبابريكا وملح، تمام. مش هحط شطه لان الفلفل بتاعي مولع، تمام. يعني حطيت ليمون وخل. دوقي بقى احلى بتنجان. بصوا يا جماعه، اللي بيحب يحط كزبره ولا مش عارفه بقدونس، بصوا انا ما شفتش الافتكاسه دي في اي حد بقى، يعني ما اعرفهاش، اللي بيدي طعم متغير بصراحه. انتي متعوده يا ست الكل، براحتك حطي كزبره، حطي بقدونس، ان شاء الله تحطي الثلاث الحاجات اللي هي بتاعه المحشي، بقدونس وكزبره وبتاع دوت، تبقى براحتك. بس هو ده احلى طريقه للبتنجان. والبتنجان بقى ليه يا بنات مش بفتحه خالص، وبصوا طالع ابيض ازاي، يعني بحمر البتنجان من غير ما افتحه. شايفين قلبه ابيض ازاي؟ طلعيه على طول على ورق مطبخ ويا سيدي بقى. كمان شايفين الفلفل قلياه، بس اللي هو مخليه مخضر، مش اللي هو قلب على اسمر ده. شويه الطبقين دول بصوا يا ربي، مع شويه الملوخيه. هو الغدوه كلها بصراحه النهارده زي العسل. عايزاكم تجربوها يا بنات. طبعا في اكيد ناس كتير بتعمل الحمام الكداب ده، بس اللي هو بيستصعبه ولا حاجه، والله العظيم يا بنات سهل سهل. غيري كده، غيري وجددي، يعني اعملي حاجات جديده. هاتي كيلو وراك، كيلو ونص. انا مش عارفه لا انا عارفه، كنت لسه هحلف لكم اقول لكم مش عارفه، انا مش عارفه الكيلو بكام، بس ماما قالت لي الوركين عاملين 90 جنيه. شايفين الدنيا عامله ازاي؟ الوركين الاتنين ب90 جنيه. يعني يلا على الله حكايتنا. ننزل بقى بشويه من التتبيله كده على الطبقين دول، وبصي تفضلي بقى تاكلي كده فيه ما تشبعيش. بصي شايفين الشكل، شايفين الجمال والحلاوه. يلا بقى نعمل الملوخيه. على طول مسكتها على الرخامه. ما بصراحه انا عندي الكبه، في ناس بتقول احنا بنحب نعملها في الكبه. انا الملوخيه لو دخلت الكبه والله ما هاكلها. عملناها مره يا بنات، حسيتها ملزقه كده، فيها حاجه كده بتلزق، قلت والله ما اكلها تاني. ان انا عايزه اقول لكم بعد العمله دي قعدت شهرين ممكن ما ادوقش الملوخيه، بقيت اكل ملوخيه ناشفه. هي ما فيش احلى من المخرطه اللي هي هي دي الملوخيه، هي دي الملوخيه. احنا كمصريين اتعودنا طلعنا الملوخيه تتحط على صينيه بنعملها بالمخرطه، غير كده ما بحبش انا بقى. نزلت بالطاسه، طبعا كان الفراخ بردت، يعني كنت طلعتها وصفيتها. بصوا مقفوله ازاي يا بنات، ولا فيها اي حاجه. ولما تبرد خالص تحمريها في زيت وسمنه. زيت وسمنه، زيت لا وسمنه لوحدها لا هتتحرق. زيت وسمنه. طبعا الحله اللي ورا دي صفيت بقى فيها الشوربه اللي هنعمل فيها الملوخيه، تمام. يلا بقى نعمل الثوم بتاع الملوخيه. طبعا ثوم وفلفل، قرن فلفل، تمام. دقيهم كده كويس، عشان بناخد نص معلقه من الثوم كده بنحطها في الملوخيه نيه. بصوا الفراخ. يلا كمان ننزل بمعلقتين سمنه بلدي كبار في الشوربه كده تاخد غلوه. ونزلت كمان بمكعب مرقه في الشوربه ياخد غلوه كده، بس ما بانتش. ونزلت بالملوخيه. شايفين الخضار. طبعا لسه عامل لها كمان الطشه، ويا سيدي يا سيدي شايفين الفراخ. وكمان مش اللي انا ملياها رز شكلها مقفور قوي، لا ده سمباتيك كده يعني حلو. بصوا، لان انا طبعا عامله تحتيه رز، مش ما بحبش الحاجه يا بنات اللي برضو الناس اللي يعملوا الحمام كبير، معروف ان الحمام صغير نحط فيه شويه رز كده حلوين محترمين، مش نملي الدنيا قوي كده. يلا معلقه سمنه بلدي بقى، ومعلقه الثوم بالفلفل علشان نعمل الطشه. طبعا سخنت برضو عيش في الميكرويف. بصوا بعد ما تحمريها تشيلي منها خلة السنان دي عادي، تمام. ترشي عليها شوية فلفل اسود، هي متحمرة في السمنة البلدي يا سيدي، حلوة جدا جدا. يلا بقى ننزل بشوية كزبرة ناشفة. عايزاكي يا اسماء بقى انتي وملوكه من السعوديه، عشان انا عارفه ان انتوا اكتر اتنين يعني بتتابعوني وبتكتبولي، اللي مواظبين معايا على طول في التعليقات. دينا طبعا لو انتي بتشوفي الفيديو انا زعلانه منك، علشان انتي بقالك كتير معلقتليش، تمام. عايزاكي يا ملوكه انتي واسماء تتابعي الوصفه دي وتعمليها على ضمانتي، هتعجبكم قوي. اعملوها للولاد ويبقى اكتبولي رايكم كده في الكومنتات. شايفين الشكل عامل ازاي؟ طبعا اللي هو لونه على بني في الرز ده الكبد والقوانص. طلع عيش اهو. بصوا كان وشي اتسلق. انا والله العظيم يا بنات بخش جوه المطبخ عند ماما، يعني لا حول ولا قوه الا بالله، بعمل تان وبطلع. وشي بحس ان انا والله يا بنات بحس ان وشي كده هيسيح من الحر. امتى الشتا تيجي؟
بصوا بقى، شفتوا التفاصيل. انا عايزه اقول لكم ان انا كنت باكل، طبعا باكل بالراحه والله، بس انا مسرعه الفيديو نفسه في المونتاج يا بنات، في حاجه اسمها تسريع، عشان مفيش واحده بتقول هي بتاكل كده ليه، حد بيجري وراها ولا حاجه. باكل بالراحه خالص، بس مسرعه الفيديو. خلاص يا بنات، ده كان فيديو النهارده، وجربوا الوصفه هتعجبكم. اشوفكم في فيديو جديد، ومع السلامه.